مساء الخير. معكم أبو صافي من محافظة حوطة بني تميم. بنتكلم عن برنامج الثامنة داود الشريان. وما أدراك ما داود الشريان. كاب بن هالع قال على وجهه سن الشمري منظول. داود الشريان مثل الببغة هرجه ما ينبغى، اللي مثله يهرج في مقبره. جايب اللي يوم من الأيام عجز، اللي تطبخ مرقوق، واللي مطازيز، واللي جريش قالب أبو فيه مفتوح ولا هيئة غاثة. ومرة جايب اللي حقين الطب الشعبي، اللي عن الإجهاض واللي عن الولادة. لا شوي وتجيب عندك حامل تسقط عندك، هذا اللي ناقص يا داود. وجايب الأسبوع اللي مضى اللي طاقع واللي تميلح بدر وما أدرك ما فيحان. قال بالبرنامج دورة مياه. المفروض ذولا يا حبيبي توجههم الكوافيرة، تمكيجهم وتزينهم. ناقص البرنامج نطلع أرقام. داود راح يغسل وجهي في مغسل الرهد، أنا متضاغ وانت الثوب ميت. شوف يا داود، الشعب السعودي أصبح يعي وعنده وعي. أنت أصبحت مكشوف والعالم تشوف. لا حسنت الظروف ولا ذبحت خروف. المواطن يقول الوداع إلى الخداع. حنا نفهم ونهتم. برنامجك هذا ما عاد يوكل عيش، كله أصبح طيش. أمي قاعد تجمع لي هالصراقيع، هالسلاتيح اللي ما معه مفاتيح، ما بلا تبربر، ناقصك شيشة ومعسل. اقلبها مقهى الشلال وافتك. الشعب السعودي يا داود شعب ما هو بسياسي، يحب التباسي. من التبسي إلى الببسي، ومن البوادي إلى الزبادي. مظاهراته مظاهرات سلمية غذائية في الناضج والرومانسية. فصيل الدم هو بكاس. يا أخوي الشعب السعودي كروش وديود ومكاوى، بقر بدون ذناب. نص الشعب السعودي مهدد بسرطان الثدي. قاعد انت بربر يا داود. مع تحيات أبو صافي.